هلا يا حلوات، اليوم راح نسوي كيكة الخشخش الباردة، كلش طيبة. هاي الشعرية الباكستانية أفرغها بمحضرة الطعام على مود تطلع كلش ناعمة، هيج تطلع ناعمة. هنا حمصتها على نار هادية، يعني وسط، وبدون زيت ولا أي شيء. حمصنا الشعرية وخليتها تبرد. هسه هنا أخلي علبة قشطة كبيرة، ما إذا صغيرة خلي اثنين، وإذا كبيرة خلي واحدة بس. كريم شانتيه أخليه نص كوب، وربع العلبة حليب مكثف. وهنا حخلي ظرف واحد من كريم كراميل. ما عندكم كريم كراميل خلوا بداله دانيت، وإذا دانيت بعد أحسن. ونص كوب حليب سائل. وهذا القوام المطلوب. بسكت، أي نوع بسكت عندكم ماكو مشكلة، شو تحبون، طبقة طبقتين ثلاثة. تبقى بسكت أغمسه بالحليب وأخليه على الطبقات على مود يصير ناقع. بقى انتم بيش ما تريدون تزينوها زينوها على راحتكم. انا هنا خليت لها فستق حلب.